من بيت شقاع لبيت رقاع، حكايا الناس من دنيا اسمع. من بيت شقاع لبيت رقاع، حكايا الناس من دنيا اسمع. من دنيا اسمع، من دنيا اسمع. تربح. طلعت لعيبي أكثر منك، ربحتي. يلا العبها العبها يا دوري. بعطيك منه ثاني. يلا زيدوني. اي ما ربحتك، الله يخرب بيدك، طلعتي لعيبه وعم تعرفيه اكثر مني. ربحتك. ترفع. دورك، العبي العبي العبي. الله يخرب بيتك، صرتي العب مني وعم بتخسريني. العبي. بعتك. ما ربحتي. يلا عملي عملي. يخرب بيتك من حالك، ضربتك قديش قوية. خلص انا بطلت العب، بس المهم ربحتك. المهم خسرتك كل الدنيا. الله يخرب بيتك، انت خسرتيني في الغش، خسرتيني في الحرام مو في الحلال. ايه بنغش ولا مو بنغش، المهم ربحتك. مرحبا. يا ميت مرحبا واهلا وسهلا يا عناي. يا اهلين وسهلين ومرحبتين. لو سمحتوا بتعرفوا وين فيهم سوبر ماركت؟ انني بعرف وين في سوبر ماركت، ما عليك بس تمشي خطوتين لقدام بتلاقي بنت بسيطة مثلي وعندها قنب، تفتحنا قنبها نصين وبتدخل جواته، وهون بتلاقي كل شي بدك اياه. ايهاب شو عم تحكي؟ الله يخرب بيتك يا طرفة، فضحتينا قدام الناس. الله يخليك يا اخي، الله يوفقك، ما تواخذنا، هي طرفة رفيقتي حبيبة قلبي مخرفني وما عم تعرف شو عم تحكي وكانت نايمة، ونحن كمان جدد على هالمنطقة وما بنعرف فيها شيء، حتى انا كنت كمان ضايعة في هالمنطقة، مشان الله ما تواخذنا، ونحن ما بنعرف وين فيهم سوبر ماركت. لا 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 مو مشكلة مو مشكلة، ما دام ما تكملي هلا بسأل حدا على الطريق. يلا مع السلامة. مع السلامة. بدك تضربي انت وهالشب، شو حكينا نحني؟ يحاولك ترفع، الله لا يوفقك، الله يخرب بيتك، فضحتينا قدام الناس، الرايح والجاي عم تقولوا لي يا حبيب قلبي يا عمري يا روحي، شو فاتحة قلبك سبيل الله؟ اي والله والله ابقى معك ربع ساعة تانية هون لتفضحي حالك وتفضحيني معاك. قومي قومي لحتى نروح، يخرب بيتك. من بيت شقاع لبيت رقاع، حكايا الناس من دنيا اسمع. من بيت شقاع لبيت.